باش انا نسيمولي لي سورتي غنعطي لي زونطري ونشوف شنو يوقع لي في لي سورتي. الوغ باش ندخل المنيمونيك ديالي هذاك المنيمونيك ديالي انا سيكو باش نبقى نضرب مع 0.0 خاصني نعرف المنيمونيك بحال بي ام اس 1 بي ندخل المنيمونيك ديالي في هذا السيميلاتور كنبرك على هذا لاكون ها هو افيشي منيمونيك افيشي منيمونيك نبرك على افيشي منيمونيك غيطلع لي واحد الفونيتر طلع لي الفونيتر كيمشي حاجه وحده كنمشي نتاكد من لو نون دو بروجي ديالي. اشنو غنجبد المنيمونيك من البروجي ونحطو فاش في السيميلاتور. الوغ البروجي ديالي سميت بروجي اوزا 203 تي بي نيميرو 1 هو هذا. ندخل ستاسيون سي بي يو بروغرام ونكليكي على المنيمونيك. ها هو المنيمونيك ديالي تخليه فاش تخليه في هاد لي بيتس فيرتيكال. غندخل نولي نوريك على بي ام ا 1 هذيك تشوف واش يوقع لي في السورتي. الوغ دابا شنو بقى خاصني نشارجي البروغرام فاش في السيميلاتور. نشارجي البروغرام ديالي فاش في السيميلاتور. باش نشارجيه خاصني نقاد ليزون غنمشي اول ليزون كتكون اي اوتوماتيسيانس هي الليزون ديال ام بي. اي اوتوماتيسيانس في بورت ام بي ملتي بوينت انترفيس انتيغري في السي بي يو. عاد تقدر تزيد حتى لي بور فريم. الوغ هاد الام بي هو اللي كيقول لك ندخلو فيا الام بي كندخلو البروغرام فيا الام بي. الوغ خلي ام بي هاد الطابلو خليه توجور فيزيبل حدايا خليه حدايا ندير افيشاج توجور فيزيبل بقى حدايا. دابا غنمشي نسيليكسيوني في السيماتيك ماناجر ستيب 6 نمشي نسيليكسيوني ستاسيون كلها بالكونفيغوراسيون اللي درت بالمنيمونيك بالبروغرام اللي هو او بي 1 وبالبروغرام اللي فيه في اف بي 1. الوغ كليكي على ستاسيون سيماتيك ماناجر ستيب 6 ونبرك على شارجي وندير وي اوكي غيتشارجي ليا. عرفتي سيكو انا عندي بروبليم في الليزون حيت كنخدم بتيا بورتال. الوغ غادي نحاول نقاد الليزون ديالي. نتوما ديجا اين فوا تحصلي ستيب 6 تلقى ديجا السيميلاتور مريقل في البي ال سي سي ام بي. Alors, une fois قاديت ليزون في ام بي سيليكسيوني ستاسيون ونبرك على شارجي وي اوكي شارجي لي البروغرام ديالو في السيميلاتور. دابا اش غنمشي نفيزواليزي هذاك البروغرام ديالي هو شنو هو؟ اللي هو بروغرام غراف 7 فين كاين؟ في اف بي. ندخل اف بي 1 ها هو دخل اف بي 1 واش غندير؟ غنمشي نكليكي على هاد اليونيت هاهي من بعد ما شارجيت كليكي على اليونيت راهي اليونيت فيزواليزاسيون تشوف شنو واقع. فيزواليزاسيون لوطومات اون مود ستوب. ندير لوطومات اون مود رامبي. ها هو هنا طلع الضوء في لوطومات مود رامبي. ليطاب انيسيال تاكتيفات او ديبي سيكل هي اللي كتكون اكتيف او مومون دو ديماراج. اش كيتسنى لي كونديسيون انيسيال شنو هما؟ الأ زيرو ها هي ولات فيها هي خضراء ولات خضراء. واش كيتسنى؟ بي ها هي بي خضراء. واش كنتسناو؟ بي ام امبيسيون سور بي ام ديزاكتيفات اكس 1 وتاكتيفات لي اس 2. اس 2 اش خدمات ليا؟ خدمات لي اش 1 وخدمات لي السورتي ا بلس. الوغ هنا هادو تاني اللي بقاو خدامين حتى ال A1 نحيد A0 ونوريك على A1 هاهي A1. دابا شنو ديزاكتيفاو السورتيات تقطع منهم الضوء بقى كيتسنى شحال 5 سكوند عاد باش خدمات ليا شنو A موان H2 تالي نتايا تبقى خدامه حتى A0 ورجعنا لليطاب انيسيال. سي بون. Alors, on a d'abord une condition. Condition initiale. Où je vais aller rouge d'abord. Alors, on va y jeter entrée. Chien entrée. C'est clair, là, je suis bon. Je fais un programme. Je fais un programme qui tient les conditions initiales. Vérifie. Je fais un vérifie. شنو المشكل اللي عندنا. المشكل اللي عندنا c'est que أنني هاي A0 كيف هاي A0 0.0 فيها 1. وشنو بقى ليا؟
بي هاي جات بي هاي شحال دابا ولات بي ازيرو دروك هاد ديبار سيكل خدمت هي لونغ خدمت هي لونغ سيكو انني هادي ما سميتهاش خدمت هي لونغ خرجت الفيران فوالا فيران ما خرجش علاش ما خرجش حيت هاد البوبين ما ديكلاراتهاش ديالاش ديال ا بلس وهادي ديال فوالا هادي ا موان ا موان وهادي باغ اكزومبل نديروها بفير وهادي بالغوج alors حنا دابا في كونديسيون انيسيال alors اول فيران كيخرج ملي غيوصل طومبوريزاسيون عاوخ بالخضر بقات خضراء طومبوريزاسيون كيتسنى بقى كيتسنى 2-5 سكوند بدا كيرجعش على ديال لومب اللي هي لومب روج سي بون هذا سيكل بار سيكل كتسنى لوبيراتور يوريك عاوتاني ديبار سيكل هاهي كاينه بياسه دابا عاوتاني جات بياسه لما جاتش بياسه ما يخدمش حتى تجي بياسه فوالا ونوريك هاد ديبار سيكل امبولسيون خدمات لي عاوتاني لافونسمون فيران شعلات لي لومب اش 1 من بعد داز 5 سكوند يعني روتور روطاردي بقى يتسنى 5 سكوند ما عادش كيرجع راه شكون اللي جيرا لي دابا السيستم هو داك البروغرام شو اللي هو الجراف سيت الجراف هو اللي جيرا لي